مع تزايد التوقعات في موضوع الحظر اللي المفروض هيتطبق قريب لبعض الدول، ودول بيتوقعوها، ودول بيقولوا ان هي ممكن تتحط وغيره، ومن ضمنها حتى مصر، في ناس تتوقع ان احتمال مصر تتحط فيها. فأهم نصيحة ممكن تسمعها إن أنت لو واحد معاك مثلا فيزا لأمريكا، أو جاي مثلا خدت، جاي على جرين كارد مثلا، أخد لوتري، جاي لم شامل، عندك دراسة، عندك أي حاجة، وجاي أمريكا اوريدي معاك حاجتك، تعالى في أقرب فرصة، ما تتأخرش. كل ما تأخر، لو حصل لا قدر الله ان هم راحوا موقفين، عملوا حظر، حطوا الدولة بتاعتك، حطوا بتاعك، كل سنة وانت طيب، كل حاجة كده تبقى راحت. واحنا شايفين افغانستان، الناس اللي كانت شغالة مع الحكومة الامريكية هناك وقت ما كانت امريكا في افغانستان، وخايفين على حياتهم من طالبان، وعاملين لجوء في امريكا، ومخلصين ورقهم كله، ومخلصين كل حاجة، والناس كانت حاجزة الطيارات، وفجأة دونالد ترامب وقف لهم كل حاجة ولغى كل حاجة في كلمة ونص. يعني في كلمة ونص الموضوع انتهى. وفاكرين ايام الكوفيد لما فجأة كده، الايام الكورونا يعني لما حصلت في اخر عصر دونالد ترامب، فجأة راح موقف كل حاجة. يعني الناس كانت عندها مقابلات لوتري وبتاع، وكانت ناس فايزة، وفجأة وقف كل حاجة، والنس دي رفعوا قضايا بعد كده وحاجات، وللأسف يعني الموضوع ما يعني كان غير مفيد. اللي جه يعني، اللي عدى وعمل مقابلة وجه، الموضوع مشى معاه. اللي ما لحقش خلاص. ف... فالحق اللي في ايدك، يعني الحق اللي معاك دلوقتي، وخليك مستعد، وخليك بتاع، يعني تعالى، حتى مش لازم تبقى عامل حاجة بالورقة والقلم، مش لازم تبقى بالمسطرة، حتى لو فيها خسارة شوية، لو هتدفع فلوس زيادة شوية، لو في مش عارف مين، بس الحق فرصتك قبل ما تروح. وربنا يسلم الجميع. تحياتي للجميع، مع السلامة.